كضيت القلم والورق بس محتار، شبد منين قل كلها شو عنده. فاطم ام ابيها والحسن وحسين والعباس كلها اللايذه بسده. كضيت القلم والورق بس محتار، شبد منين قل كلها شو عنده. فاطم ام ابيها والحسن وحسين والعباس كلها اللايذه بسده. وزينب عد علي الخطبة بذاك اليوم في قصر الامارة وفلشت حده. ياهل وصفه بس قل له هذا فلان، اخو خيته الكتب له وما رجف زنده. ما طخ راس حيدر بس يطخ نوبات، على راس اليتيم يبوسه من خده. طر بطن البحر وانشرق حلق الحوت، يونس من ندب يا حاضر الشدة. حيدر بس يمينه تعاد للهجيوش، والشاهد بخيبر شاله ورده. مشرع باب قلبه قبل باب البيت، اهلا باليجي يصيح ما سده. العباس العباس ذاك الصيته هز الكون، صح يشبه علي بس لكن يقلده. علي الخوة ابتداها وإلها دق الساس، وبنى العباس فوق الساس من بعده. وبزغر علي من برز سوى فنون، حيل صغير كان وعينه مرمده. مو قصدي اقول مقصر العباس، ترهب شارته واليوصل حده. علي وبصايته يعذبها للجوعان، وبحروف اليتيم العاف هتغده. وتاهت لا فكر عدها شتلها حمق وسنون فقاره. تاهت لا فكر عدها شتلها حمق وسنون فقاره. شتلها وشي من العرج حشها، وشي تلها، وشي منها لله يشيل. قام ويطق بيه والما يلوح السيف ظل يرغل عليه.